احنا النهارده نزلنا السوبر ماركت وجبنا شويه منتجات مصريه وهنقيمها مع بعض ونشوف بقى المنتج المصري وهنجربه. اول حاجه هنبدا بالنسكافيه. ده مصري كافيه. ده مصري كافيه، هنجربه مع بعض كده. عملتش انا حلو حلو بس في نسبه مراره مر صح، يعني ممكن حد يتقبلها مش وممكن حاجة لا. مش هيعجب اي حد. يعني انت بقى وذوقك بقى تحبها ولا ما تحبهاش. تاني حاجه معانا المنتج ده اسمه ماكس بالبرتقال. هو اللي بديل حاجه الساقعه البيبسي مريندا. مريندا نفتحها مع بعض. هو ما عملش صوت الطش اللي هي بتاعت الصودا، فنجربها. خدي كده جربي، امسكي الكوبايه. اهو انت شوف كده، جربي قولي لنا. انت جربي انت. نجرب معاكي. ايه حاسه ان الصودا فيه عاليه. ثانيه كده، مفيش برتقال اصلا، كانك بتشرب ميه. والله بس مفيش طعم برتقال خالص خالص. ايوه هي صودا عاليه بس البرتقال طعم استغفر الله العظيم يا رب. طبعا عشان نحط فيه تفاح. ايوه عشان ما نظلمش المنتج ده، جبنا تفاح اخوه كده بالتفاح، نجربه مع بعض برضو. انتي بتحطي لي كتير ليه؟ حبه صغيره. ايه مش عاجبني برضه. مش وحش يعني، ده المنتج ده سيء جدا يعني، مش حلو يعني. هو اسمه ماكس. هو مصري مصري بس مش الصودا بتاعته عاليه وكأنك بتشربي ميه. ولا فيها تفاح ولا فيها ايه مريندا. تاني حاجه الجبنه ده مش عارفه ده قدي اسمه داش. ده بالايه؟ فراوله توت. جربي انت الاول. جربي كده انت قولي لنا. بس شوفي كده. بسم الله. طعم حلو. طعمه حلو. انا اجرب معاكم. طعمه غريب يعني، اول مره ادوق الطعم ده اصلا، غريب قوي. الصودا برضو فيه عاليه قوي. الصودا عاليه قوي بس طعمه حلو يعني، مع المنتج ده معانا كده، ده جميل، ده حلو. بس يعني ده حلو. وجبنا ايه تاني؟ جبنا ده عصير اسمه لايك مي. ده عصير ولا صودا برضو؟ لا ده عصير جوافه. نجربه مع بعض. برشمه يعني ايه. خايفين عليها. فتحت بصراحه. صناعه مصريه يا جماعه. ده كل دي حاجات دي مصريه. بس هي تقيله جدا على فكره. ايه هنجرب بقى ده العصير ده. خدي ده كده تعالي جربي. انت هتطير على معلش. طب ايه؟ ملوش طعم. وانا كمان حاجه مسكره كده مش حلوه، وحش جدا. ما فيهوش طعم جوافه. ده برضو مش حلو يعني، ده التقييم بتاعه مش حلو. عندنا بقى حبيبي الملايين العصير فيست طبعا كلنا عارفينه، غني على التعريف. من واحنا صغيرين ناخده معانا المدرسه. تمام. هو حلو طبعا بس مش عارفه فين الشيلوميه بتاعته. ما احنا كده عارفين. احنا كده عارفينه، وده معانا يعني، ده تحفه. حاجه تاني جبنا فلامنكو، بس اللي عارفه فتحوه يعني ولازم ناخده منه. هنقيم بقى فلامنكو اهو. ده بالايه؟ ده بطعم الجبنه المدخنه. اللي عارفه فتحوه. هنجرب. خدي واحده. حلو. طعمه حلو. لا حلو، ده مصري بيتصنع في مصر اهو. جايبين منه كذا طعم حلو. ده طعم الطماطم. واحده. طعمه حلو قوي، بس حاسه ان الجبنه والطماطم قريبين من بعض. بس الطماطم جميل، الطماطم حلوه جميل. وجايبين طعم تاني، طعم الجبنه المتبله. دي واحده. الجبنه المتبله حلوه قوي. اخر حاجه بقى لوكس، احنا طبعا عارفينه، كلنا بنشرب
الصبح بالشاي باللبن او باللبن، فده كلنا عارفين طعمه. ده طعمه حلو. وكده احنا جبنا حاجات في السوبر ماركت. برضو الاوكسي. الاوكسي اهو. اوكسي برضو عامله مخلصينه. الحاجات اللي هي الفواكه الجديده دي حلوه قوي. ده ريحته حلوه قوي، ريحته جميله جدا، ده بالفواكه. فاحنا جبنا الحاجات دي من السوبر ماركت كلها مصريه. ممكن حاجات تعجبني تعجبها، ما تعجبش حد، تعجبش كده. حد، فكده. فكل واحد وذوقه وكل واحد ورأيه بقى. ده بس دي شويه حاجات كده جبناها وقلنا ايه نجربها مع بعض. باي باي.